السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم معنا فيديو جديد ان شاء الله في الدورة التعليمية ديال HTML CSS JavaScript. اليوم ان شاء الله، كما قلنا في اخر حصة واخر فيديو، انه غادي نشوفوا les liens hypertextes. هما واحد les liens اللي هما cliquables، اللي كيمكنونا من انه نبقاو كنافيغيو ما بين les pages، او بانه soit les pages ديالنا اللي عندنا في ال dossier ديالنا، في projet ديالنا، او لا vers des liens اللي هما externes. ودابا نوريكم ان شاء الله كيفاش غادي تتعاملوا معاها. donc اول حاجه، باش ما نطولش عليكم، la balise اللي كتمكننا من انه نخدموا ب les liens hypertextes هي la balise a، voilà، اللي كتاخذ واحد البارامتر اللي هو href. اش كنعطيو لهاد البارامتر هذا؟ المهم، هاد la balise ديال a عندها la balise ديال l'ouverture وديال la fermeture، باش كنحلو la balise وباش كنسدوها، وكتاخذ واحد البارامتر. شنو هو هاد البارامتر اللي كتاخذ؟ donc الا كتعقلوا، اخر مرة درنا واحد ال page اللي فيها image، غادي نخليوها، ماشي مشكل. donc غادي نزيدو مثلا واحد lien. donc حنا دابا فين كاينين؟ كاينين في image.html. غادي نمشيو مثلا ال page ديال l'index ديالنا اللي كنا كريناها اول مره. donc اش كنديرو؟ puisque عندنا document او la page index في نفس ال dossier اللي فيه image.html، alors غادي نعيطو ليها directement بالسميه ديالها. voilà، ملي غادي نرجعو لل document ما غادي نلقاو والو. علاش؟ حيت ما بين la balise ديال l'ouverture وديال la fermeture خصنا نكتبو شي texte. مثلا غنديرو la page index. voilà، donc دابا ناكtualiser. voilà، عندنا واحد ال texte اللي هو page index. وفاش غادي نسيرفوليو فوق من ال lien اللي كرينا، غادي نلقاو لتحت، راهو في ال navigateur لتحت، غادي نلقاو ال chemin فين غادي نمشيو. غنكليكيو، voilà، حنا رجعنا la page اللي كرينا في الاول. donc اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو لل page اللي كنهضروا عليها دابا ديال l'index. غادي نمشيو عاوتاني ب la même façon، غادي نكريو واحد lien مثلا تحت من هاد les balises. غادي نسميوه مثلا، هاد المرة هادي غادي نسميوه image.html، وغادي نديرو مثلا نسميوها return، pardon، return to image.html. كما قلنا، هاد ال texte هذا هو اللي كيبان في البلاصة ديال هاد البارامتر اللي كيبان. donc غادي نديرو contrôle S، غادي نرجعو هنا. voilà، غتكون عندنا return. donc هنا غادي نبقاو كنافيغيو ما بين les deux pages اللي كرينا. donc هادي بالنسبة lien hypertexte normal. donc ممكن مثلا هاد la balise a، نقدروا مثلا هاد l'image هادي نردوها cliquable. كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نمشيو لهاديك l'image، غادي نكريو la balise ديالنا ديال a، غادي نشوفو هاد la fermeture غادي ما غتكونش هنا، ما غنديروش texte. par contre غتكون ما بين هادوك، ما بين la balise ديال l'image، يعني غادي نديروها الوسط، وغادي نقولوا مثلا هنا مني كليكي على l'image يمشي لنا نيت لهاد la page هادي index. voilà، donc اش غادي يوقع؟ غادي ناكtualiser. voilà l'image، شوفوا كي ولات ال souris كدير. voilà، شتيها؟ ولا شفتو لتحت عاوتاني، غادي تلقاو بلي voilà راه ولا lien. donc une fois غادي نكليكي على l'image، غادي نمشي la page ديالنا. voilà، مثلا نديرو مثلا بغينا نعيطو على شي page اللي هي externe، مثلا جوجل ولا فيسبوك، ولا مثلا غادي ندير مثلا la page Google. voilà، اش غادي نديرو؟ غادي نجيو على حساب هاد la partie index، غادي نحيدوها، غادي نردوها google.com. غنشوفو واش غادي يوقع. غادي ناكtualiser. ها هي la page Google. voilà، introuvable. غنقول لكم علاش introuvable: حيت مشى كيقلب على ال site ديالنا في وسط من ال projet. par contre هذا خطأ. donc اش غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه https://google.com. voilà، غادي نرجع actualiser. voilà، donc دابا داني la page ديال جوجل، حيت فاش كتبتها بهذيك الطريقة في الاول كيعتبرها بانها راه كاينه معاه. في نفس ال dossier. Par contre لا، donc اش غادي نديرو باش ما نحلوش جوجل في نفس la page اللي حنا فيها؟ Donc فاش كنكونوا مثلا خدامين في projet اللي بغينا naviguer في نفس la fenêtre اللي خدامين فيها، اش كدير؟ Donc الا خليناها خاويه، كيكون واحد البارامتر اللي سميتو target، كياخد ربعه ديال les propriétés. Donc غنشرح لكم اللي كنستعملو بزاف هي هاد self وهاد blank. غنشرح لكم هاد blank اش كدير. Donc هاد blank هادي اش كدير؟ غن actualiser، voilà، غادي ن cliquer على la page index. شوفوا اش دار، مشى حل ليا واحد l'onglet جديد، حل ليا onglet جديد. Par contre الا سديت هاد l'onglet، رجعت l'image ديالنا الاولانيه، غادي ندير في هاد بلاصة blank غادي ندير self اللي هي اصلا كتكون par défaut. Une fois غادي ن cliquer، غادي نبقاو في نفس l'onglet وغتحلنا la page في نفس l'onglet. Donc اشنو الفرق بيناتهم؟ الا كنا خدامين في navigation ديال projet اللي في ال dossier ديالنا، ما غنحتاجوش نحلو onglet جديد à chaque fois، كل مرة نديرو clic نحلو onglet جديد. هادي ما مزياناش، هذاك l'utilisateur ديال l'application ديالنا ما غاديش يعجبو الحال، غيولي عنده بزاف ديال les onglets على والو. يعني اش غادي نحتاجو؟ غنخدمو بهاد target self اولا غادي ن supprimer وها. Par défaut راه كياخدها، يعني غادي ندير actualiser، غادي يرجع، voilà، par défaut كنبقاو خدامين في نفس l'onglet. Par contre الا كنا غنخدمو بشي lien اللي هو externe، de préférence انه نخدمو ب target وغادي نعطيوها blank باش يبقى لنا l'utilisateur خدام لنا في ال page ديالنا، و en même temps راه ال page externe راه غيخدم بها حتى هي، و en même temps راه كيما قلت لكم راه ديما l'application ديالنا غتبقى محلوله. Donc voilà، donc طولت شوية في هاد la vidéo هادي، غادي نخلي une deuxième partie ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشرح لكم عاوتاني كيفاش نستعملوا les liens hypertextes باش نصيفطو مثلا mail اولا باش ندوزو appel téléphonique، ن renseigner و ال numéro téléphone، ونشوفو كيفاش نخدمو des liens hypertextes في نفس la page، يعني نخدمو ب des sections عندنا في نفس la page ديالنا. Donc هنا غادي نسالي هاد la vidéo وندوزو la prochaine ان شاء الله. يلاه، تهلاو في راساتكم. إخواني، إذا كانت هذه أول مرة غتشاهدوا القناة ديالنا، اضغطوا على الزر abonner، تفعيل الجرس، وكذلك j'aime من أجل التشجيع ديالنا.